احنا النهارده خامس برانك فيديو لينا، مقلب تكريع. تخيل انت كده ماشي في امان الله، بعدها لقيت واحد جه وكرع في وشك، هتعمل ايه؟ بقول لك ايه يا معلم، بس سؤال محشي بس. هو انا ما تعرفش اقدر اروح على الهرم ازاي؟ الهرم؟ يعني الهرم حوار تركب من هنا تركب المترو واطلع. طب تعالى ثانيه بس معلش. بقول لك يا معلم، هو انت ما بتعرفش اقدر اطلع على ميدان الجيزه ازاي؟ تعرفش؟ انت كده مبسوط يعني؟ لا اصل انا بس شارب بيبسي معلش. حقك عليا. عامل ايه يعني؟ لا انا مش بشرب، لما بشرب بيبسي ده؟ بطني بتتقلع. ايه ده؟ ايوه اعمل ايه يعني معاك يعني؟ لا ده بس بقول لك بس يا باشا. بس بقول لك يا معلم، ما تعرفش اقدر اطلع الجيزه ازاي؟ الجيزه؟ اه اطلع على الدقي من هنا بالظبط ازاي؟ لا ازيك؟ عامل ايه؟ كويس. مفيش حل تاني غير المترو؟ هو المترو بس. بقول لك يا معلم، اقرب طريق الواحد ممكن يطلع منه على الدقي المترو. في حاجه تاني غير المترو؟ ازيك؟ عامل ايه؟ كويس. زي الفل. عارف الطريق ازيك يا صح؟ معلم؟ عامل ايه؟ تمام الحمد كويس لله. الحمد لله. زي الفل. حبيبي حبيبي. انا كان لسه بس مش لسه عاملها قبل ما اجي. طب ماشي ماشي. يعني مش عايز حاجه؟ تسلم. انت عايز حاجه؟ حبيبي. صار برانك ايه؟ صار برانك رمر يا ابني. يا معلم اقرب مكان مهندسين حتى. ازيك؟ عامل ايه؟ ازيك يا معلم؟ عامل ايه؟ ممكن تركب مترو. مفيش مكان تاني غير المترو؟ ماشي. ما اعرفش ازاي اروح الصادق. فين؟ صادق. فين صادق؟ اللي هي القهوه اللي هناك. لا ما اعرف. تعرفش؟ بقول لك يا معلم، اروح عند ابو عمار السوري اللي هنا فين؟ تمشي الشارع ده على طول. اخر الشارع ده؟ تمام. تمام. ما تلاقي شارع رئيسي، شمالك ابو عمار. هو ده في شارع سوريا صح؟ ايه يا عم؟ ازيك في يا ايه؟ عبد؟ عامل ايه؟ الحمد لله. اللي انت بتعمله ده مش عيب؟ معلش. بقول لك هو ابو عمار السوري اللي هنا فين؟ انت من هنا؟ انت عارف اركب الجيزه؟ ايه يا ابن القرف ده؟ في ايه؟ في ايه يا عم؟ مستنيك بقالي ساعه. كمل. اركب جيزه منين؟ معلش انا اسف صديت ثلاث منكم. ايه؟ احنا بناكل بس. اه لا مؤاخذة كبيرة، احنا اسفين. لا احنا اسفين يا باشا. احنا اسفين. ربع لتر بيبسي. وانا نص والله معلش انا اسف. بتستظرفوا يعني؟ لا مش مستظرف والله في ايه؟ انا جاي استاذنكم واقول لكم انا اسف. انا ماشي يا معلم ماشي. انت فاهم؟ انا اسف لا مؤاخذه كبير. والله انا مش عارف اقول لكم ايه. لا مؤاخذه يا باشا. ماشي يا باشا. حقك عليا يا باشا. مش عارف اقول لكم ايه بس. خلاص بس يا عم راجل خلاص يا بيفهم. عم انا بتكلم يعني ما اقدرش امسكها. والله ولا انا ماشي. اقسم بالله معلش خلاص. بقول لك يا معلم سؤال بس ماشي. اتفضل. انت تعرفش اقدر اطلع على ميدان الجيزه ازاي؟ تطلع فين؟ ميدان الجيزه. طيب ماشي متشكر.